أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. آل عمران 2. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Ibrahim a.s. was never a Jew or a Christian, but he was Hanifan Muslim. وما كان, and he was not in the idol worshippers. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. Out of the mankind, he was the first one, and those followed who? الذين اتبعوه وهذا النبي, and those people who have followed him, this Nabi. الذين آمنوا والله ولي المؤمنين, and Allah is the friend of